كم في هذه الفيديو غادي نشوفوا لي نوفوتي تاع رينوسيروس فيرسيون 7 ولا رينو 3 دي فيرسيون 7. هذه الرينوسيروس هما جينيرالمون يديروا دي ميزاجور شاك 4 ans 5 ans, ça veut dire des mises à jour consistantes et importantes. Donc ماشي كيما لي زوتر لوجيسيال تاع غرافيسوفت ولا فوتوشوب ولا اكسيتيرا اللي يديروا دي ميز ا جور شاك اني. هادو يديروا دي ميز ا جور حتى يكون عندهم كيما نقولوا دي زاجو تري تري امبورطون. دونك في هاد لا فيرسيون نيميرو 7 اللي خرجت في هذا لو موا تاع ديسمبر هي كانت كاينه لا فيرسيون بيتا. هما جينيرالمون كي لونسو اون فيرسيون جديده كيما هذه فيرسيون 7 اوتوماتيكمون بعدها يلونسي لا فيرسيون 8 بيتا. دونك صافي لا فيرسيون 8 بيتا راها اكزيستونت هنايا شنو فيها لي بوغ فيها لي بروبليم. هما جينيرالمون يتيستو حتى تكون لا فيرسيون مور عاد باش يطلقوها اوفيسيالمون. هاد لا فيرسيون 7 راها لونسي اوفيسيالمون في السيت تاعهم. ها هو هنا rhinoceros3d.com فيرسيون 7. Donc parmi les nouveautés majeures هما في السيت تاعهم يقولوا هنايا Rhino 7 est la mise à jour la plus importante dans notre histoire. Ça veut dire des changements importants زادوهم في اللوجيسيال. Parmi هاد les nouveautés هي هنايا vous pouvez créer des formes organiques avec notre outil سوب دي. دوك هادي نشوفوه هنايا غادي باش هادي في هاد لا فيديو غادي تكون فيديو مقدمه وغادي نشوفوا سوميرمون كاع الشكاين وغادي يجوا مع موراها ثاني 3 فيديو اللي غادي نهضروا على لي 3 نوفوتي كيما نقولوا لي بلوز امبورطون كيما هذه سوب دي. دوك نشوفوا واش معناتها هذه لا نوفوتي هذه جديده. وغادي نشوفوا هذا روماياج كوادريبل هذه كوادري لاتيرال. وغادي نشوفوا ثاني دوتر نوفوتي كيما لا سيليكسيون نومي اي لو جيستيونير دو ميز اون باج و لي زوتر اوبسيون لي زوتر نوفوتي اللي كاينين. دونك هنايا في هاد لا نوفوتي كاينه لو نوفو اوتي سوب دي هذا. دوك هنايا هذا سوب دي سي كيما نقولوا ليبريدي لي فورم اورغانيك رابيد كيما هنا مديرين هنا بليزيور بور لي ديسيناتور كي اون بوزوان ديتودير لي فورم اورغانيك رابيدمون. سوب دي est un nouveau type de géométrie peut créer des formes malléables autre précision. Donc هذا كيما نقولوا سو نوفو تيب دو كيما نقولوا دو فورم. هما كان عندهم بوليغونال لا فورم بوليغونال وعندهم لي فورم نيرفز. هما زادوا هذو لا نوفيل كاتيجوري اللي اسمها سوب دي. دونك غادي نشوفوها في لا فيديو اللي غادي تجي مور هذه ديتاي نديروا ان اكزامبل باش تشوفوا كيفاه نخدموا بها. لا نوفوتي الزوجه هنا رينو انسايد ريفيت. صافدير هنايا انترودوي لا بويسونس دو رينو اي غراسوفر دون لونفيرونمون ريفيت. ليكستنسيون تاع ريفيت في ليكستنسيون تاع رينو في ولا غراسوفر في ريفيت ما كانتش كاينه. كانت كاينه في غرافيسوفت تاع ارشيكاد. دونك هما خرجوا هذه ليكستنسيون في ريفيت. دونك هذه ثاني سي نوفوتي مليحه ثاني بور لي زوتيليزاتور تاع ريفيت. La troisième nouveauté c'est le remaillage. C'est créer rapidement un maillage quadrilatéral à partir de surface NURBS. هذه شملتها هذه دي فوا غادي دوك نقولوا لها هذه دي فوا يكون عندك دي فورم جينيرالمون امبورتي من نوتر لوجيسيال 3 دي ولا تيليشارجي من انترنت ولا دي فوا انت تخدمه يكون لا سوبديفيزيون تاعه تكون دي فورم يا ولا. دونك بهذه النوفو اوتي سي نوفو كيما نقولوا نوفو الغوريثم اللي كالكولي لك لي فاسيت زعما بلو ديتاي. دونك غادي نشوفوها في ان اكزامبل تاع لا فيديو نيميرو 2 اللي غادي تجي مور هذه ثاني. موراها ثاني كاين هنايا دوتر كيما نقولوا ميزاجور مينيم هنايا كيما لي زاشور ديغرادي كيما هنايا لاتينياسيون تاع لي لوميير صح. هنايا هادو كاع بور لو روندو انترن تاع لو موتور دو روندو تاع رينو سي موتور انترن.
هنايا لا سيليكسيون نومي تاني غادي نشوفوها كيفاه تكري نديرو ان نوفو جيستيونير دو سيليكسيون. عندك تسيليكسيوني دي زوبجي وتسجل لا سيليكسيون تاعك تقدر تستعملها او فيتور. هنا اوتي فابريكاسيون دو مول صافدير هنا بور لي يخدموا هذوك لي بغي يخدم ان مول بلاستيك اكسيتيرا. هنايا دي نوفوتي على دي ميزاجور على لا بوليس اي لي بريسون شارج. هنا دي نوفو فورما جدد كيما لا فورما بي دي اف الفورما اس تي ال اكسيتيرا. هنا لافيشاج هنايا شوف دايرين. هنا نو ترافايون كونتينيومون سور لاميليوراسيون دو كانال دافيشاج رينو افان دو تيري بروفي دي ماتير. هنا دوك في هاد لا نوفوتي هنايا. هنا لافيشاج يولي بلو رابيد افيك دي كاليتي دافيشاج نت زعما حاجه لاميليوراسيون سي دو لو موتور اوبن جي ال تاعهم. هنايا قال لك هنايا certains modèles seront affichés nettement plus rapides aussi bien que Windows sur Mac. Ça veut dire même في la version Windows et la version Mac. هنا pour la documentation هنا داروا صح nouveau type de hachure dégradée غادي نشوفوها في la vidéo numéro 3. وهنايا un gestionnaire de mise en page. ما قبل كنا نخدموا لي mise en page اللي يخدم يبغي يدير ان ديتاي ولا اكسيتيرا. لي mise en page كانت كاينه بس ما كانش كاين ان جيستيونير وين تقدر تكري دي موديل تكري دي كالك جدد اكسيتيرا. هنا ثاني دوك نشوفوها. هنايا بور لي زوتيليزاتور تاع غراسوبر هنايا زادوا دي زاميليوراسيون مينيم كيما هنايا كيما هذا سي تري انتريسون. هذا سي لو كومبوزون فيكتيف دو غراسوفر. صافي دي فوا تكون تخدم ب ان موديول انستالي في غراسوفر خاطش كاين دي موديول تيرس في غراسوفر تانستالي ان موديول بس تيليشارجي كيما نقولوا ان الغوريثم من انترنت وهذاك راه مستعمل دي موديول اللي انت ما عندكش. انت دي فوا كي تبغي تيكزيكوتي هذا لو سكريبت باش تشوفه كيف اللي يخدم ولا ما تبقاش تعرف وراها ليرور. هنا ليرور يخرج لك هذا لو ريكتانغل بلون يقد يديتكتي لك اوتوماتيكمون ليرور وراها حابسه. صافي مليحه بور لي ديبيوتون في غراسوبر. هنا دي زاميليوراسيون تاني مينيم. هنا كيما لو جيستيونير دو باكي تاع كيما نقولوا لي زيكستونسيون اللي غادي تانستاليهم كاين ان جيستيونير دو باكي اكسيتيرا. وهنايا هذه لا ليست اكزوتيف هنايا فيها كاع لي نوفوتي اللي بغي يعرف كاع لي نوفوتي تكليكي هنايا وتدخل لا ليست. ها هما كاع لي نوفوتي اللي كاينين. شوف شحال كاين من نوفوتي فريمون كاين بزاف. هما لا استراتيجي تاع رينو ما يخرجوش فيرسيون كل عام. خاصهم يخرجوا غير تكون لا فيرسيون كونسيستونت تكون فيها دي شونجمون امبورطون. هذا باش يخرج لك فيرسيون جديده. دونك هذا هو بور هذا الفيديو الاولى. هذه فيديو انتروداكسيون. غادي نشوفوا في لي فيديو اللي باقيين غادي نشوفوا ان اكزامبل على ان اكزرسيس ولا ان اكزامبل على هذا لا سوب دي لو نوفو تيب دو فورما لو نوفو تيب دو ماشي فورما لو نوفو تيب دو كيما نقولوا دو ماياج. غادي نشوفوا كاين فيديو نيميرو 3 غادي نشوفوا اكزامبل على هذا لو روماياج كوادري لاتيرال كيفاه نستخدموها. و اون اوتر فيديو نيميرو 4 اللي غادي تكون فيها نشوفوا ليكزامبل على لاشور ديغرادي لا سيليكسيون نومي اكسيتيرا. دونك هادي بور سيت فيديو دانتروداكسيون. دونك اللي عجبته هذا الفيديو ماذا به يدير لنا جيم ويبارطاجي ماكسيموم في لي ريزو سوسيو. اللي ما راش ابوني ماذا به يتابونا باش يكون عنده جديد. سلام.